السلام عليكم مزامين، نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة ان شاء الله بحول الله. واش عمركم سولتوا انفسكم بالاشخاص مبرمجين التطبيقات اللي كتلقاوهم في جوجل بلاي او المطورين اللي كيشدوا مثلا تطبيق وكيطوروه في نفس الوقت كيحطوا عليه اعلانات ديال ادموب الخاصة بهم في نفس الوقت كيتخلصوا عليهم؟ واش عمركم عرفتوا شحال باش كيتخلصوا؟ كيفاش هي الطريقه باش كيتخلصوا؟ فلهذا ان شاء الله بحول الله في هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله غادي نتعلموا جميع كيفاش نديروا حتى حنا نصنعوا تطبيق ديالنا اولا لعبه خاصه بالكلمات المتقاطعه، وغادي نديروا لها ان شاء الله بحول الله حتى حنا اعلانات باش حنا نربحوا منهم من جوجل اد موب. فلهذا ان شاء الله بحول الله الى عجبك الفيديو ما تنساش دير لايك ودير اشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد ان شاء الله بحول الله. اذا بدون مقدمات بسم الله على بركه الله نبدا الشرح. اذا بسم الله على بركه الله نبدا الشرح. كما ترون هذا هو الموقع، كما قلت لكم غادي نخلي لكم ان شاء الله بحول الله الرابط ديالو في صندوق الوصف. كما كتشوفوا من طبيعه الحال بانه يعني الموقع مدفوع، ولكن كيقدر يعطيك واحد 3 تطبيقات مجانيه تخدم بهم، من بعد يمكن لك تدفع التطبيق باش انك تزيد تحقق يعني تطبيقات واحده اخرين. اذا كما كتشوفوا غادي نديروا اول شيء غادي نشوفوا كيفاش نديروا نسجلوا في التطبيق، يعني سهل نديروا تسجيل الدخول هكذا، نضغطوا على جي ستارت. كما كتشوفوا هنا يمكن لي ندخل الايميل الا كان عندي حساب معهم مسبق، انما الا ما كانش غادي نجي وغادي ندير كرييت اكونت. كما كتشوفوا هنا الايميل، باسورد، الاسم، الاج يعني العمر، هنا رجل او انثى، ثم كرييت اكونت. اذا من بعد ما كنسجلوا يعني الحساب ديالنا كطلع لنا واجهه بحال هادشي هذا، كنجي كنضغطوا على هاد الزائد بحال هكا. الوغ هنا تيقول لي اضيف لوغو، يعني اللوغو اولا صوره للتطبيق الخاص بك. غادي نضغط على هنا وغادي نختار اي صوره من عندي. مثال انا اختاريت هذه، انت حاول تصممها باي تطبيق ولا اي سميتو، المهم انت تعرف. الوغ فوالا هنايا شنو غادي نديرو، غادي نكتبوا الاسم ديال التطبيق ديالنا. اذا حنا التطبيق ديالنا كيهضر على كلمات متقاطعه، غادي نديرو مثلا كسورة بازل. فوالا كما كتشوفوا هنا في الخيار الثاني هنا عندنا هاد موبيزاي اب، ياك غادي نحيدو هاد موبيزاي اب هكا، نحاولوا بما امكن نحيدوها وغادي نديرو لها ديليت بحال هكا، وغادي نحطو بلاصتها الاسم ديال التطبيق ديالنا. لكن هاد الاسباس هادي خصنا ضروري ما نحذفوه باش تبقى لينا على هاد الشكل هذا. اذا هنا غادي نخليو هادشي كما هو وغادي نضغطو على السهم اللي تحت لهنا. اذا هنا كما كتشوفوا تيقول لي اختار الالوان اللي انت تحبهم يكونوا في التطبيق ديالك. نحاول نختار انا اللون اللي يناسبني، مثلا كهذا. المهم انت واللي بغيتي مثلا نختاروه مثلا احمر بحال هكا، وغادي نضغط اوكي. هنا كحل مثلا نخليه في الكحل، هنا الازرق نحاول ما امكن هو الشيبي نزيد له الازرق بحال هكا، وليكن نضغط اوكي. ومن بعد غادي نضغطوا على هذا السهم هذا. اذا هنا تيقول لي شنو هما الاعلانات اللي حاب يظهروا في التطبيق ديالك. كما قلت لكم كاين اللي يختاروا مثلا ادموب ادس من الاحسن اولا فيسبوك ادس، لكن حنا غادي نخدموا على ادموب وكلشي كيعرف ادموب. نضغطوا على ادموب. اذا هنا تيطلب مني يعني السيري ديال الاعلان. اذا نحاول بما امكن انكم تركزوا معايا في هذه اللقطات هادو، حاول ما امكن تركزوا معايا مزيان. اذا غادي نمشيو يعني لجوجل ادموب الخاص بنا، ومن بعد غادي نجيو للتطبيقات وغادي نديرو اضافه تطبيق. اذا هنا غادي كيسولنا شنو هو النظام الاساسي ديال التطبيق ديالك، غادي نقول له اندرويد. اذا تيقول لي واش التطبيق ديالك يعني راه موجود يعني في جوجل بلاي او لا، غادي نقول له لا وغادي نضغط على متابعه. اذا كذلك هنا كيقول لي اسم التطبيق، غادي نضغط غادي ندير كولي راني ديجا هو كسور بازل اي كلمات متقاطعه، وغادي نضغط على اضافه تطبيق. اذا غادي نجيو غادي نديرو انشاء وحده اعلانيه هكذا، غتطلع لي مجموعه
من الخيارات هنا كما راكم تشوفوا. اول شيء غادي نمشي له، غادي نمشي اختيار يعني اعلان بانر، هو هذا ندير اختيار. تيطلب مني هنا اسم الوحده الاعلانيه، غادي نضغط مثلا نكتب له بانر مثلا، وغادي ندير انشاء وحده اعلانيه. اذا هنا ركز معايا مزيان، كيخرج ليا الواجهه بحال هذه، كاين هذا الاي دي هنا وكاين هذا الاي دي اللي لتحت. انا غادي نختار هذا الاي دي اللي لتحت، غادي ندير له كوبي وغادي نمشي للتطبيق ديالي وغادي نديرو هنا يعني بانر اي دي، غادي نضغط بحال هكا وغادي ندير كولي هكذا، ونرجعوا عاوتاني للادموب الخاص بينا. اذا هنا كما كتشوفوا هنا تم، وهنا انشاء وحده اعلانيه اخرى، غادي نضغط على انشاء وحده اعلانيه اخرى. حاول ما امكن تركز معايا باش ماشي ما يصدقلكش الاعلان وتقول راه محمد ما عطانيش داكشي هو هذاك. نضغطوا نجيو لهنا اعلان بيني، كذلك ندير اختيار هكذا اسم، يعني نحاول ما امكن هذا تخلي اسم الوحده الاعلان، نحاول نختار مثلا بحال هكا هذا النيت هو كوبي، نضغطوا له هنا ندير له كولي عادي، وغادي ندير انشاء وحده اعلانيه. كالعاده غادي نسخو هذا مثلا التحتاني دائما النيت هو نفسه، نحاول نختار الارقام، ندير عاوتاني كليك باليمين ندير كوبي، وغادي نجي عاوتاني التطبيق ديالي وغادي نكوليه هنا بحال هكا. عاوتاني كذلك نرجع للصفحه ديال ادموب، ما غاديش نضغط على تم، غادي نضغط على انشاء وحده اعلانيه اخرى وغادي نجي. اذا هنا عندنا اعلان بيني بمكافاه، يعني هذا تجريبي وهذا بمكافاه. اذا حنا غادي نختاروا هذا، انت يمكن لك تختار هذا ولا هذا، انا غادي نختار هذا. كالعاده الاسم كما قلنا هنايا يعني نكوبيو له هو نفسه نيت، نضغطوه له هنايا هكا. هنا كيقول لك ادخل مبلغ المكافاه، حنا ما غادي نعطيو له لا مكافاه لا والو، حنا غير غادي نكتبو باش يخدم معنا 10 بحال هكا مثلا. كذلك غادي ندير انشاء وحده اعلانيه كالعاده. عاوتاني غادي نجيو للتحتانيه، دائما كنركز على التحتانيه ما نركزش على الفوقانيه، وغادي نجي عاوتاني كوبي ونمشي للتطبيق ديالي وغادي نكوليها هنايا. اذا حنا سالينا 3 شفرات هادو يعني باش يظهر معنا الاعلان ديال الصفحه اللي تيكون من تحت، الاعلان الثاني اللي تيكون من تحت، وهذا الاعلان اللي تيظهر في الصفحه كامله. اذا غادي نرجعوا لجوجل ادموب، حنا سالينا الوحدات ديالنا، غادي نضغطوا على تم. من بعد غادي نجيو لهنا كما راكم تشوفوا، حتى الا ما كانش عندكم بحال هكا غادي تضغطوا على 3 الشريطه هنا، غادي تجيو كتلقاو يعني هنا هو التطبيق ديالكم، هو هنا غادي تضغطوا على اعدادات التطبيق. فوالا كما راكم تشوفوا هنا غادي نجيو هنا رقم تعريف التطبيق، غادي نضغطوا يعني كليك هنايا في هذه المربعات، او تم نسخ رقم تعريفي التطبيق للحافظه، وغادي نرجعوا للتطبيق ديالنا اللي كنصمموه وغادي نضغطوا كليك وغادي نحطوه هنا الفوق. اذا دابا غادي نجيو لهنا وغادي نضغطوا على هذه العلامه ديال يس. كما كتشوفوا هنا تيقول لي يعني التطبيق ديالي راه تكريه، يعني غادي نديرو كرييت بحال هكا، وغادي نلقاو يعني التطبيق ديالنا هو هنايا ها هو. اذا دابا حنا سالينا يعني من وضع الاعلانات في التطبيق ديالنا، يعني باش فوق ما يتفرج يعني يلعب شي انسان بغيو يطلعوا لي الاعلانات باش انك تحاول تخلص عليهم. اذا دابا ان شاء الله بحول الله غادي نصمموا يعني الشكل ديال التطبيق ديالنا من الداخل والمحتوى الداخلي ديالو. اذا بما اننا كنستعملوا يعني النسخه المجانيه، يعني كيعطيك يعني الحق فاش انك تستعمل يعني 10 صفحات فقط، يعني غادي نديرو 10 ديال الصفحات هنايا، بينما الا شريتي غادي يقدر يعطيك اكثر. حينما انت الا بغيتي دير مثلا شي تطبيق تقدر دير غير صفحه واحده ودير فيها مجموعه ديال المميزات وبزاف ديال الحوايج، يعني تقدر تشد مثلا موضوع وتكتب عليه بزاف ديال الكلمات المتقاطعه، مثلا غير الطبيعه تكتب عليها اللي بغيتي. اول شيء نضغط على الصفحه الرئيسيه كما كتشوفوا الهاتف هو هذا، وهنا غادي نضغطوا على الاقسام. يعني الاقسام هنا فوق ما يضغط على شي واحد مثلا غادي يكون عندي هنايا مثلا يعني فئه ديال الحيوانات، مثلا هنا ديال الطبيعه، مثلا هنا ديال الثقافه الى اخره. باش نعرفوا هادشي هذا يعني هنا تقدر تزيد مثلا اضيف عنصر الدرج، يعني هنا الصوت، اضافه زر الى اخره، يعني تقدر دير تخطيط افقي يعني بحال هكا يكونوا غاديين مثلا اولا شي حاجه، اضيف مساحه فارغه، لكن حنا غادي نخدموا فوق صوره قادره، نضغطوا عليها ضغطه بحال هكا. اذا هنا تيقول لي
يعني يعطيني صورة. غادي نضغط على بحال هكا وغادي نختار الصورة يعني اللي غتكون نتايا ديجا مصممة. مثلا انا اختاريت اول شيء اختاريت الطبيعة مثلا، غادي ندير اوفغي هكا، غادي يطلع لي هنا في هذه الواجهة. اذا هنا نجيو لهنا التايتل، غادي نكتبو مثلا طبيعة، مثلا غادي نكتبو طبيعة، نحطو لها طبيعة على هذا الشكل هذا. يعني هنايا هذا الشيء هذا ما انت ما عندك ما دير به، حجم الخط كذلك ما عندك ما دير به. اذا هنا ما عندكش دير صح، هنا دير انقل فوق اجراء يعني، وغادي تضغط على هنا افتح الصفحة مثلا بحال هكا، وغادي من بعد نضغط على علامة الصح. دابا هذا هو التطبيق ديالنا، وهذه هي الواجهه ديالو كما قلت لكم. يعني هي هذه الفكره، يعني الانسان غادي يضغط على الصوره بحال هكا، غادي يطلع له المحتوى ديال الصوره. يعني شنو في الصوره، يعني غادي يقلب مثلا على جبال او على مثلا اشجار الى اخره. المهم تكتب الكلمات ما لا نهايه. المهم انا فقط كنوريك التطبيق وكيفاش دير تصنع. اذا من بعد ما صايبنا نفوتوا هذه المرحله، وغادي نضغطوا على علامه صح. كذلك عاوتاني غادي نجيو لهنايا وغادي نضغطوا نفس الفكره. مثلا غادي نديرو مثلا نديرو صوره، غادي نجيو مثلا انا اختاريت يعني مدن سياحيه مغربيه، وغادي نضغط على اوفغي. كذلك نعودو نفس المرحله، التايتل كذلك غادي نديرو مثلا مدن سياحيه بالمغرب. كذلك عاوتاني غادي نيت عاوتاني نديرو افتح صفحه هكذا. كذلك هنا نضغطوا على هنا، غادي نختاروا لغز الكلمات وغادي نضغطوا على صح. اذا كما كتشوفوا هي ضافت لينا عاوتاني هنا مدن سياحيه في المغرب. اذا كما كتشوفوا هنا عندنا جوج ديال الواجهات، غادي نضغطوا كذلك على الزر بحال هكا. فوالا عاوتاني هنا كما كتشوفوا تيقول لي التطبيق ديالك راه خدام مزيان. غادي نجيو عاوتاني كذلك وغادي نزيدو يعني فئه ثانيه. كذلك تيقول لي دخل الصوره. شوفوا مثلا مدن اولا بلدان العالم، غادي نديرو اوفغير. كذلك ندخلو الصوره. كذلك عاوتاني في التايتل غادي نكتبو مثلا نديرو كوري دول العالم. كذلك هنا هادشي كامل، وغادي نجيو غادي نضغطو هنا. كذلك افتح صفحه، عاوتاني نجيو نضغطو على هادي وندير لغز الكلمات، وكذلك عاوتاني نضغطو على صح. اذا كما كتشوفوا الاولى طبيعه، الثانيه مدن سياحيه في المغرب، والثالثه هنا دول العالم. وانت يمكن لك تزيد ما لا نهايه. يعني تقدر تزيد مثلا، انا كنقول لك هنا ما حد ان عندك يعني الحساب مثلا عندك الحساب التجريبي، يعني ما تقدرش تفوت 10 صفحات، انما غير 3 صفحات يعني تقدر دير الناس ما تسالي على 4 شهور ولا 6 شهور. اذا دابا كما كتشوفوا درنا يعني 3 يعني صفحات. يعني دابا في المثال الا ضغط شي انسان على هكا خصو يدخل وغادي يلقى المحتوى الداخلي او الكلمات المتقاطعه. اذا دابا غادي نضغطوا على علامه الصح بحال هكا، وغادي نرجعوا من هنايا وغادي نديروا اضيف صفحه بحال هكا. كذلك هنا عاوتاني في الصفحه اسم الصفحه غادي نديروا طبيعه، وغادي نجيو غادي نختاروا كلمات متقاطعه. هي هنا نضغطوا عليها بحال هكا. اذا هنا تيقول لي الاعلانات اللي بغيتيهم يطلعوا لك يعني في التطبيق ديالك، اظهار اعلان البانر هو اللي تيكون كما قلت لكم اسفل التطبيق، وعرض اعلان بملء الشاشه هو اللي تيغطي الشاشه كامله. نضغطوا عليهم بجوج يعني اي واحد فيهم، وغادي نديروا انشاء. اذا دابا سالينا يعني حاليا يعني الغاز ديال الكلمات ديال الطبيعه. يعني غادي نضغطوا هنايا باش غادي نصمموها. اذا كما كتشوفوا هنايا راه مازال خاويه. اذا باش غادي نضيفوا ان شاء الله بحول الله الكلمات، اذا غادي نجيو لهنايا عبر كلمات متقاطعه. اذا هنا عندك جوج من الخيارات. الا بغيتي انت كل صفحه غادي ديرها تحط فيها صوره، ما عليك الا تمشي لجوجل وغادي تبحث على دول العالم. في المثال انا اول شيء غادي نضغط مثلا على هنا، وغادي نجي من هنا وغادي ندير مثلا بالنسبه للطبيعه، مثلا غادي نضغط على طبيعه. انت يمكن لك دير اشجار الى اخره، وهنا كتحط السؤال ديالك. اذا في السؤال هنايا شنو غادي نكتبوا له؟ مثلا غادي نقول له استخرج كلمات. اذا هنا النقطه المهمه وهي الكلمات اللي غادي نضيفو باش يلقاوهم الناس. يعني الناس اللي غادي نحاول بما امكن اننا نديرو لهم يعني من الاسهل للاصعب. اول شيء نبداو بالاسهل،
مثال نضغطو على الزائد بحال هكا ونكتبو هنايا مثلا ماء مثلا، نديرو اضيف كلمه. نجي عاوتاني لهنايا كما كتشوفوا هي ماء تكتبت عندي هنا، نضغط على البلوس وغادي نكتب مثلا بحيره مثلا وغادي نضغط على اضيف كلمه. كذلك عاوتاني غادي نجي لهنا وغادي نكتب مثلا نهر. المهم من الاسهل للاصعب، وغادي ندير اضيف كلمه. كما كتشوفوا حنا عندنا ثلاثه يعني كلمات متقاطعه خص الناس يلقاوها. اذا غادي نجيو غادي نضغطوا على علامه صح بحال هكا. كما كتشوفوا يعني الكلمات المتقاطعه ديالنا بحال هكا، يعني الصوره امامنا وحنا غادي ندخلوا يعني كلمات متكونه من 3 ارقام. يعني غادي يحاولوا ما امكن يلقاوها هنايا وغادي يعني باش يدوزوا للسطاج الثاني ان شاء الله. اذا غادي نجيو غادي نضغطوا هنا كذلك، وغادي نجيو غادي نضغطوا عاوتاني على عبر كلمات تالية ولا اضافه كلمات متقاطعه. نديرو بحال هكا. المثال هنا كذلك يقول لي صوره، غادي نحاول ما امكن انا كنوريكم فقط، انما نتكم نتوما تختاروا مثلا صور يعني ديال الطبيعه، كل صوره يعني على حده الى اخره. المهم انا فقط كنوريكم. كذلك هنا يعني في الليفل الثاني او الستاج الثاني. كذلك هنا في العنوان نستخرج كلمات. عاوتاني غادي نجيو ونلقاو كلمات مثلا نضيفو كلمة جبال مثلا. كذلك نزيدو عاوتاني كلمة أخرى غيوم مثلا حتى هي كذلك. كذلك نجيو لهنا سماء مثلا وغادي ندير أضيف كلمة كذلك نتوما كما كتشوفوا. كذلك ستاج الثاني نضغطو على علامة الصح كما كتشوفوا هنا الستاج الأول، وإلا سال الستاج الأول يزيد للستاج الثاني كما كتشوفوا هو هنايا. إذا وتزيد نتا بشحال ما بغيتي، يعني تقدر تزيد مثلا نتا 100 200، المهم نتا ولا تقدر تدير موضوع كامل على استخراج الكلمات يعني من الطبيعة. راه كاين بزاف ما غادي يتقال، انا فقط كنوريكم كيفاش تعملوا نتوما يعني القرار ليكم. غادي نضغط على علامة الصح كذلك. إذا ما عندنا سالينا القسم ديال الطبيعة غادي نرجعو للوراء هكذا وغادي نديرو إضافة قسم. غادي نجيو لإضافة صفحة وغادي نضغطو مثلا هنا غادي نكتبو الصفحة مثلا مدن سياحية مغربية. كذلك نفس الشيء عاوتاني غادي نجيو لهنا غادي نختارو كلمات متقاطعة، إظهار، إعلان، البانر، إظهار ملء الشاشة. كذلك غادي نضغطو على إنشاء. هي الواجهة طلعت عندنا بحال هكا. كذلك نضغطو عليها باش كما كتشوفوا الصفحة حاليا فارغة. عاوتاني كذلك نديرو الكلمات المتقاطعة الخاصة بها. غادي نضغطو على دير كلمات، غادي نجيو نختارو كذلك صورة. كذلك غادي نديرو استخرج كلمات يعني في العنوان. ثاني أضيف كلمة، غادي نضيفو هنا كلمات يعني مدن مغربية مثلا أكادير، مراكش مثلا. كاين بزاف ما يدار نتوما، المهم نتوما تضيفوا الكلمات المناسبة. من بعد ما ضفنا يعني 3 مدن هنا كذلك غادي نضغطو على صح. كما كتشوفوا هو عطاني هنا الكلمات المتقاطعة، يعني هنا غادي ندخل الكلمات يعني. كذلك غادي نضغط على علامة الصح. إذا كالعادة يعني حتى نساليو مثلا نساليو الكلمات عاوتاني ديال المدن المغربية، ثم غادي نضغطو على علامة الصح هكذا. نجيو كذلك هنا نكملو على الصفحة الثالثة، نضغطو هنا نسميو اسم الصفحة كذلك كما كتشوفوا هنا دول العالم، نوع الصفحة كذلك يعني غادي نديرو لي بازل. كذلك غادي نشوفوا الاعلانات، يعني غادي الاعلان ديال البانر والاعلان اللي كيدخل في الشاشة كاملة، نكليكو عليه كذلك ونديرو انشاء. كما كتشوفوا طلعت لينا الواجهة هنايا. كذلك نضغطوا عليها، كذلك هي الواجهة هي خاوية هنايا. اذا غادي نعمروها كذلك. غادي نجيو على نضغطوا كذلك هنا كما العادة عاوتاني نضغطوا هنا نختاروا الصورة ديالنا. نتوما يمكن لكم تختاروا الصورة كل دولة وتختاروا لها يعني الصورة المخصصة ديالها. كذلك هنا كالعادة استخرج الكلمات كما كنكتبوا، وكذلك غادي نجي عاوتاني اضيف كلمة كما كتشوفوا هنا. اذا كما كتشوفوا يعني انا كتبت هنايا الامارات، المملكة العربية السعودية، الامارات والكويت. غادي نديرو علامة صح
اذا من بعد ما سالينا كنضغطوا على علامه الصح كذلك. اذا دابا ان شاء الله بحول الله غادي نربطوا الاقسام مع بعضياتها باش كل قسم ان شاء الله بحول الله غادي يكون مثلا دخلت القسم ديال الطبيعه ندخل نلقى البازل ديال الطبيعه، دخلت القسم ديال المدن السياحيه ندخل المدن السياحيه، دول العالم كذلك. اذا اول شيء غادي نجيو غادي نجرو على اليسار هكا وغادي نديرو يحرر كذلك. غادي نجيو كما شفتوا هنايا لهاد كوسورد بازل غادي نضغطوا عليها كذلك كما كتشوف. يعني حنا في الاول كانت عندنا غير لغز الكلمات، دابا غادي نختاروا وحده من هاد الفئات. اذا حنا اختارينا الطبيعه غادي نديروا لها البازل نضغطوا على صح. كذلك غادي نجيو نجروا هذه اللي هنا على اليسار وغادي نضغطوا على القلم. غادي نجيو لهاد الكوسورد بازل كانت عندنا سميتو في الاول لغز الكلمات، الطبيعه درناها في الاول. غادي نجيو المدن السياحيه المغربيه غنضغطوا عليها وغادي نضغطوا على علامه الصح. كذلك الامر بالنسبه لدول العالم غادي نجيو عاوتاني الايديت او لا يحرر غادي نضغطوا عليها. كذلك عاوتاني غادي نهبطوا لاخر خانه وغادي نضغطوا على دول العالم وغادي نضغطوا على صح. في الاخير نضغطوا على علامه صح. كذلك نرجعوا للوراء عاوتاني، كذلك نرجعوا خطوه للوراء وغادي تشوفوا التطبيق ديالنا ظاهر بهذه الطريقه. اذا الان ان شاء الله بحول الله غادي نبنيو التطبيق ديالنا باش يولي جاهز ان شاء الله بحول الله باش يخرج للسوق. غنضغطوا على هذه العلامه هذه، كذلك نجيو نضغطوا على العلامه ديال المطرقه نخليو هذيك ابيكي، نجيو لهنا يدعم جميع البروسيسورات او ثم نضغط على بليد او لا يبني. اذا على حسب كل واحد الكونيكسيون اللي عنده او كل واحد وعلى حسب ان شاء الله بين ما يحمل ونطلقوا ان شاء الله بحول الله. اذا كما كتشوفوا 45 44 يقدر يحمل ويقدر يزيدني عاوتاني واحد المهله. اذا كما كتشوفوا هنايا ولات لي هاد الواجهه يعني كامله قريه او لا بيضاء كل واحد على حسب الشكل اللي عطاوه. اذا ما تخلعوا ما والو شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نضغطوا على العلامه غادي نحيدوا الصفحه كامله. اذا من بعد ما حيدنا الصفحه نعاودوا نرجعوا عاوتاني للموقع ديالنا نضغطوا عليه ضغطه بحال هكا. اذا كما كتشوفوا ها هو يعني التطبيق ديالنا راه موجود. غادي نعاودوا نفس العمليه نضغطوا على 3 شريطات بحال هكا ونضغطوا على المطرقه كذلك غادي نلقاو يعني التطبيق ديالنا هنايا. غادي نضغطوا على تحميل هنا. اذا كما كتشوفوا هو هنا كيحمل عندي هنايا. اذا كما كتشوفوا يعني التطبيق ديالنا هو حمل، نديروا له اوفرير. اذا كما كتشوفوا ها هو التطبيق ديالنا حمل معنا هنايا. دابا شنو غادي ندير له؟ غادي ندير له كوبي وغادي نلوحو، غادي نجيبو الهاتف ديالي وغادي ندير له كولي هنايا. نحيدو هذا بعدا باش ما يتلفش. ندير وي غادي نديرو كولي. نتلاقاو ان شاء الله بحول الله في الهاتف ديالنا باش نكملوا الشرح على الهاتف ان شاء الله بحول الله. وهذا هو الهاتف الخاص بي. غادي نمشيو لملفاتي نضغطوا بحال هكا غادي نلقاو ها هو هنا بليد كما كتشوفوا كوسول بازل. غادي ندير له تثبيت. هاد الواجهه حضرت يعني جوجل بلاي للحمايه، يعني حيت التطبيق راه مازال ما كاينش في جوجل بلاي. غادي ندير له التثبيت على اي حال. كما كتشوفوا تم تثبيت التطبيق، ندير له فتح. اذا هاد التطبيق ديالنا واجد. اذا كما كتشوفوا هادو هما المسائل اللي درنا. ندير له عدم الارسال مره اخرى. بالنسبه الى ما ظهرش الاعلان نحاول بما امكن انني نحيد سميتو بحال هكا وغادي نجي نعاود ندخل التطبيق. كما كتشوفوا الاعلان ها هو هنا يعني ظهر كما كتشوفوا ها هو اعلان. هذا هو الاعلان باش غادي نتخلصوا يعني من ادموب. كذلك الى دخلنا هنا كما كتشوفوا هو اعلان طلع لي اخر عاوتاني. يعني الامور كلها تمام ان شاء الله بحول الله.
نتمنى من الله سبحانه وتعالى هذا الفيديو تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الا عجبك الفيديو ما تنساش دير لايك ودير اشتراك باش يوصلك كل جديد ان شاء الله بحول الله فيما يتعلق الربح من الانترنت او تعلم البرمجه. اذا نكون في الموعد ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.